وليه دايما الولد محمد بن خالك كده ارفع منك مهما ياكل؟ ده بياكل اضعافك 3 4 مرات وما بيتخنش، وانت لو شميت ريحه الاكل بس بتلاقي نفسك تخن. الله، طب ما هو امر محير فعلا. اصل في ناس بتاكل وتتخن، وفي ناس مهما اكلت بتبقى عود بتون سليه كده، حاجه رفيعه ما بتبانش. طب هو ازاي اصلا بندخل ونزيد في الوزن؟ هي حسبه يعني، بناكل وبنتخن. الله، قول كلام غير ده. طب ما محمد ابن خالك بياكل اضعافك 3 4 مرات وما بيتخنش، وانت بتاكل اي اكله صغيره بتلاقي نفسك تخنت. امال ازاي؟ طيب لما تيجي نعرف ايه الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. الجسم مكنة عملاقة، مع ان انا متحفظ شوية على التعبير ده عن الجسم، لان الجسم في اوقات كتير جدا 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 بيكون اذكى من صعب، لانه مسيستم نفسه انه يحافظ على نفسه من اي ضرر او اي اذى ممكن يحصل له. اقرب مثال لكده الجيم. هو الجسم مش مصمم على انه يطلع عضلات وبيكون ارنولد شرودنجل في نفسه، او البيجرام، حبيبنا طبعا البيجرام. بس هو اول ما بيلاقي نفسه محطوط تحت تنشن وضغط شديد، فبيضطر يطلع او يظهر العضلات دي او يكبرها عشان يواكب التنشن او الضغط اللي محطوط عليه. كذلك الامر في الاكل برضه. هقول لي ازاي يعني؟ انا هقول لك ازاي. مش سألتني السؤال؟ لا بس اجاوب بقى سيادتك. طبعا اجاوب سيادتك. طبعا. بس خلينا كده نتفق في البدايه، لو عجبك المحتوى اللايك والشير وسبسكرايب لو اول مره تشوف القناه وتشوف. بيبقى فيه اكتر من سبب للموضوع. اول واحد فيهم عدم توازن السعرات، يعني انت بتاكل كميات بتدخل لك سعرات حراريه اكتر من السعرات اللي انت بتبذلها في يومك، فبيتحول الفائض من السعرات الحراريه دي لشكل دهون وبتخزن في الجسم كله فبتتخن. طب ما هو ابن خالي بياكل اكتر منه ولا مش بيتخن؟ فده يدخلنا على السبب الثاني، واللي هو الوراثه او الجينات. في ناس جيناتها بتخليها تحرق سعرات حراريه اكتر بكتير من اللي بتاكله، وفي ناس جيناتها بتخليها ما بتحرقش السعرات الحراريه دي، ده بس لو شمت ريحه الاكل بتتخن. بس على الرغم من كده الناس بتكسر القاعده دي، وتلاقي اللي بيخس وبيتخن بكل سهوله ولا كانه بيلعب ماتش كوره، بيخس براحته وبيتخن براحته، الجينات بتاعته ما يعرفش ايه يعني ايه جينات اصلا. بس في حاجه تانية مهمله جدا، واللي هو التعود. فاكر المثال بتاع الجيم اللي اتكلمنا عليه من شويه؟ اهو انت مش فاكر حاجه خالص لانك ما كنتش مركز. ارجع للفيديو قدام شويه واتفرج على حته المثال دي وتعالى هنا تاني عشان نكمل سوا. الفكره في انك عودت جسمك على ايه، او عودت جسمك يعمل ايه في حياته. يعني ناخد مثال كده، مثلا واحد طول حياته ما فيش نشاط، كل اللي بيعمله هو الشغل في حدود المكتب بتاعه او في حدود الكرسي اللي قاعد عليه وما بيتحركش. طول اللي بيعمله هو بيشتغل وبيرجع البيت ينام وياكل وخلص له. فده بيخلي معدل الحرق او معدل حرق السعرات عنده، يعني هيحرق قد ايه في اليوم؟ قليل خالص. فلو اكل ربع رغيف بس بتلاقي انه عنده السعرات دي اكتر من اللي بيحرقها، فبالنسبه له سعرات زياده، فهيخزنها في شكل دهون. مره الدهون دي زودت وزنه بقى حد تخين. في الناحيه المقابله ليها واحد طول يوم نشاط، يعني مثلا واحد مزارع طول يومه شغال يزرع ويقلع في الارض، كل يوم شغال بشكل طويل، ولو اكلته 10 مرات تلاقي انه حرق ال10 مرات دول ويقول لك اديني اكل كمان. احنا مش بنحسد لا سمح الله، بس لو تعرف طريقه نخس بيها اسرع ابقى شاكر جدا ليك. يعني في النهايه برضو عايز تقول ايه؟ يعني انت ما بتعملش نشاط في يومك، تلاقي ان السعرات زادت والنشاط قل، فمعدل الحرق قل. بالتالي السعرات الزياده اللي موجوده اللي مش لاقي حاجه تحرقها فيها هتتحول للدهون، وهتتخن في النهايه وتكون الكرش والاجناب والارداف والمشكله العويصه دي. طب انا لو عايز احل المشكله دي من غير وجع دماغ اعمل ايه؟ الحل برضو سهل جدا، واللي هو التعود. ازاي برضو؟ خلينا نبدا بحته النشاط. انا مش هقول لك تنزل تروح تلعب في الجيم ساعه ولا ساعتين وتلعب الكارديو ولا على الاقل خلي يومك نشط. زي ما انت لو رايح الشغل ما بينه وما بين شويتك نص ساعه، اتمشى النص ساعه دي في الراحه وتمشيها في الجاي. وانت نازل تجيب طلباتك اتمشى لحد الطلبات، مش لازم تركب مواصلات عشان تشتري الطلبات بتاعتك. ساكن في الدور الثالث او الرابع، انزل او اطلع السلالم، مش لازم تستخدم فيهم اسانسير عشان تحرق سعرات اكتر. كده انت بتخلي النشاط بتاع جسمك يزيد عن المعدل العادي بتاعه، فبالتالي هتحرق السعرات دي. تاني حاجه فيهم اللي هو تحسب سعرات. انت مش فاضي طبعا تحسب السعرات ولا توزن الاكل وتوزن الجرامات والشغل ده اللي ممكن يعقدك ويزهقك وفي الاخر ترجع تاني لحياتك العاديه. بس على الاقل بص لاكلك اللي انت بتاكله، حتى اكلك في طبق واحد بس وقسمه بشكل كويس، خلي نص خضروات وربعه بروتين والربع الثاني النشويات. كده انت اكلت اللي نفسك فيه وما حرمتش نفسك من الاكل. وخلي حجم الطبق اصغر. طب انت كده هتقول لي ان انا مش هشبع من احجام الاطباق الصغيره. اقول لك كل 4 5 وجبات في اليوم، 6 وجبات في اليوم. قسم الوجبه الكبيره على وجبتين 3 في اليوم. ما بين الثلاث وجبات الرئيسيين عندك في اليوم حط وجبتين زياده في النص اللي هم سناك زي الفواكه او الخضروات. كده انت برضو اكلت كميه كويسه هتخليك شبعان لفتره طويله في اليوم. وبكده انت بتحط نفسك في طريق ان انت تعود جسمك على نظام جديد، منها زودت الحرق او زودت معدل النشاط بتاع جسمك، ومنها وزنت اكلك وخليته مظبوط. بالتالي انت كده مش هتعرف تركز صح اللي هتخس فيه وتخلي جسمك رياضي من غير ما تروح لجيم ولا تفرهد نفسك ولا تتعب دماغك باي شيء. بس ده فيديو النهارده، عايزك بس تنزل تحت في الكومنتات تكتب انت عايز تشوف ايه على القناه الفتره الجايه، واللايك والشير لان ده الدعم عشان المحتوى يستمر. اشوفكم في فيديو جديد. سلام.